السلام عليكم ورحمة الله، يا أهلا بكم. أنا عاطف دياب محمد. إن شاء الله تعالى هبدأ مع حضراتكم دورة جديدة هنعمل فيها نظام إدارة المبيعات والمخازن على لارافيل رقم 9، لارافيل 9. طيب، إن شاء الله تعالى النظام هيكون بالشكل التالي. النظام سهل وبسيط. اللوحة اللي احنا هنشتغل عليها لوحة أدمن LTE، النسخة العربي منها. النظام عبارة عن مجموعة من الموديولات، كل موديول فيه مجموعة من القوائم بتؤدي مجموعة من المهام. طيب، عندي موديول الضبط العام، ثم موديول الخاص بالحسابات، ثم ضبط المخازن، حركة النقدية، المبيعات. مثلا عندي مبيعات، هقدر أعمل إضافة فاتورة بيع جديدة، أختار العميل لو موجود عندي، أو أعمله تكويد لو هو مش موجود عندي، أختار المندوب، ثم أختار نوع البيع، قطاعي، نص جملة أو جملة، ثم بختار الصنف اللي عندي. النظام بتاعي بشكل آلي بيجيب لي الكميات المتاحة عندي من الصنف، وأختار وحدة البيع، والنظام بشكل آلي هيحول لي وحدة البيع من كرتونة أو شكارة أو علبة، أيا كان عندي إيه الوحدات، وأدخل كمية، والنظام بشكل آلي بيجيب لي السعر الخاص بيها. بعمل انتر أو أعمل إضافة. مثلا أختار عندي صنف تاني، مثلا هنا مثلا أغير الوحدة. النظام بتاعي بشكل آلي بيغير لي هنا الكمية اللي عندي مطابقا للوحدة المختارة. بعمل إضافة، بيجيب لي إجمالي الفاتورة والخصم اللي عندي، لو خصم في المية أو خصم نقدي، والضريبة اللي عندي بيجي لي بشكل آلي من الضبط العام والإجمالي. ثم بعد كده عندي نوع الدفع آجل أو نقدي، أو نقدي وآجل. وهنا لو آجل، النظام بشكل آلي بيحدد تاريخ السداد وأقدر أعدل عليه. بعمل حفظ واعتماد الفاتورة، بيخصم عندي من المخزن، وبيأثر عندي في الخزنة، وبيأثر في حساب العميل، وبينزل لي السجل الخاص بالفاتورة بالشكل كده اهو. اقدر اشوف التفاصيل في اي وقت الفاتورة، واعرف حساب العميل قبل الفاتورة كان كام، وبعد الفاتورة كان كام، وحاليا حسابه كام. في طباعة للفاتورة بشكل جميل. فتعالوا نشوف النظام من اول خالص شغال ازاي. قلنا عند الضبط العام، الضبط العام هنا بنعمل ضبط عام بيمثل أرضية للشغل بتاعي. بدخل اسم الشركة والعنوان والتليفون وطريقة عمل النظام بتاعي، هل النظام يعمل باتشات أو من غير باتشات. في بعض الأماكن شغالة باتشات، بمعنى افصل لي كل صنف كمياته الداخلية على حسب السعر وتاريخ الإنتاج، عشان لما أجي أعمل بيع، النظام بشكل آلي يجيب لي الباتشات القديمة اللي هي شرفت على الانتهاء. وعندي طريقه تانية ان هي طريقه موحده، لا انا عندي الصنف ليه كميه واحده وباتشه واحده، وده في الغالب بيكون مع المنتجات اللي هي مش شغاله بتاريخ الانتاج. ثم عندي هنا الضريبه اللي على الفاتوره بندخلها هنا اهو، الضبط العام واللوجو الخاص بالشركه. اقدر اعمل تحديث وحفظ. وعندي بعد كده السنوات الماليه، بنكود سنه ماليه وبداخلها هنا الشهور الماليه. طبعا ده شغل حسابات هيتم شرحه بالتفصيل. ثم عندي تكويد الخزن، كل مستخدم ليه خزنه او درج شغال عليه. ولو انا عندي النظام بتاعي، لو عندي ورش داخليه شغاله بتعمل انتاج داخلي، هيبقى عندي حاجه اسمها خط تصنيع، ورشه داخليه. وبعد كده عندي الضبط العام، برضو عندي بسجل درجات الموظفين اللي عندي، ثم بسجل بيانات الموظفين، واقدر من خلال تفاصيل الموظف اني افتح لي حساب مالي، افتح لي مرتب الشهر الحالي، واضيف على المرتب حركات ماليه زي الخصم والاضافي والسلف. هقدر اعمل تسجيل الحضور للموظفين، هيتم ربطه بشكل آلي مع المرتب اخر الشهر.
وبعمل تكوين لانواع الاضافي على المرتب زي المكافاه وبدل الانتقال، وانواع الخصم على المرتب زي غياب متكرر او سوء سلوك او اتلاف. اقدر اعمل اضافه من هنا مثلا كده اهو، اكتب مثلا اتلاف معدات مثلا اضافه، هيضيف معايا بكل سهوله. ثم عندي بيانات المحافظات والمراكز، طبعا الحاجات دي انا محتاجها فين؟ في تسجيل العملاء. ثم عندي فئات الفواتير، اقدر اضيف فئات غير محدوده عندي من الفواتير، انا مثلا فاتوره قماش سجاد ايا كان ايه. ثم عندي خدمات داخليه وخارجيه، خدمات تقدم لنا وخدمات نقدمها للغير. ده يمثل مديول الضبط العام. المديول ده هو احنا بنعمله مره تقريبا كل فتره بنغير فيه. ثم عندي مديول النقديه، بفتحه. هنا عندي انواع الحركات الماليه، جميع الحركات الماليه اللي عندي في النظام تخضع لهذه الحركات. ثم عندي انواع الحسابات الماليه، عندي حساب راس مال او قسم داخلي او مصروفات، حساب عام، حساب نوع موظف، نوع بنكي، نوع مندوب او عميل او مورد. ثم عندي دليل الحسابات الماليه، وده يمثل الشجره المحاسبيه للشغل بتاعي، يمثل الشجره المحاسبيه. اي حساب مالي في النظام بتاعي سواء موظف او عميل او حساب عام او حساب بنكي هيصب عندي بشكل آلي هنا فين؟ في الشجره المحاسبيه، واقدر ابحث عنه بالاسم او بنوع الحساب. وبرضه اقدر ابحث بنوع حاله الحساب، مثلا اعرض لي كل المدين او كل الدائن او كل المتزن. وهنا بجنب كل حساب بيقول لك الحساب ده هو ايه حالته الماليه، سواء دائن او مدين او متزن. ثم عندي شاشه صرف النقديه، اي حركه ماليه فيها صرف النقديه سواء من الشاشه الحاليه او الشاشه الداخليه الخاصه بالمبيعات بتصب عندي بشكل آلي فين؟ في صرف النقديه. هنا اقدر مثلا ادخل مبلغ معين مثلا 50 جنيه واختار حساب المالي واعمل صرف واعمل حفظ. طيب. ثم عندي هنا استلام نقديه، اقدر اعمل تحصيل نقديه وتأثر عندي في الخزنه وتسجل عندي بالشكل ده اهو، واقدر اعملها طباعه في اي وقت. ثم عندي حاله حساب مالي، اقدر اعرض كشف حساب مالي لاي حساب مالي عندي. ثم عندي رصيد الخزن الحاليه، لو انا عندي اكتر من درج من خزنه اعرف كل مستخدم حاليا معاه كام فلوس. بعد كده انتقل الى مديول ضبط المخازن. ضبط المخازن هنا بنعمل تكويد لجميع فئات الموردين اللي انا شغال معاهم. مثلا عندي موردين فئاتهم لحوم سجاد قماش مجمدات. ثم بنتقل الى بند الموردين، بسجل عندي هنا كل الموردين اللي انا شغال معاهم. كل مورد هيكون له كود لا يكرر وفئه تابع ليها، وهياخد عندي بشكل آلي رقم حساب مالي في الشجره المحاسبيه وجميع تعاملاته المستقبليه الماليه تحت بند رقم الحساب المالي الخاص به. وبعرف كل مورد كام رصيد الحالي بتاعه سواء داين او مدين. ومن تحت بيقول لي اجمال المستحق للموردين واجمال الاجل على الموردين، واقدر اعمل طباعه او بحث. عندي شاشه المناديب، لان كل عميل او كل مورد هيكون في مندوب مسؤول عنه، واقدر احدد هنا مع كل مندوب نوع العموله اللي هو بياخدها، عموله ثابته او نسبه، وعمولته على المبيعات الجمله والقطاعي تكون كام، وايضا عمولته على التحصيل والمرتجع. ثم عندي بند العملاء، بسجل عندي كل عميل وبحدد تبع لانهي مندوب، وكل عميل عندي بياخد رقم حساب مالي في الشجره المحاسبيه. ثم عندي المخازن، ثم عندي انواع التعبئه، ثم وحدات القياس، واحدد مع كل وحده قياس للصنف هل دي نوعها وحده اب او وحده فرعيه تجزئه، زي مثلا الشكاره او الكرتونه دي وحده اب، الطبق 1 كيلو ده وحده تجزئه، وهكذا. ثم عندي فئات الاصناف، عندي اصناف فئات قماش
او اسماك او لحوم. ثم عندي الاصناف، بدخل عندي الاصناف، والنظام بيدي لكل صنف كود باركود آلي وباركود يدوي انت بتدخله لو في بالفعل موجود ليه باركود يدوي، لو فاضي هياخد باركود آلي من النظام بشكل آلي. بدخل اسم الصنف والفئة التابع ليها ونوع الصنف مخزني او استهلاكي، والسعر الصنف ده هو اقدر احدد سعر الصنف مع الوحدة الاساسية. تمام، يعني مثلا هنا الصنف ده هو ليه وحدة اساسية التوب، وليه وحدة تجزئة اللي هي المتر. فبيقول لي ان ايه، كل توب فيه كم، فيه 1000 متر، فيه 100 متر. ثم انا بحدد سعر القطاعي للتوب 200 جنيه مثلا، سعر النص جملة للتوب 180 جنيه، سعر الجملة للتوب 160 جنيه. ثم سعر شراء التوب مثلا 10 جنيه، سعر القطاعي مثلا للمتر كام. فانا ببدأ احدد الاسعار مع الوحدة الاب والوحدة التجزئة. بعد كده عندي موديول حركة المخازن، حركات مخزنية. عندي حركة فواتير مشتريات من مورد، اقدر اعمل اضافة فاتورة جديدة من مورد معين واختار المورد او اعمل تكويد ليه لو هو مش عندي، واحدد المخزن اللي هدخل فيه البضاعة، واختار نوع الفاتورة آجل او كاش، واعمل اضافة. اقدر اضيف اصناف على الفاتورة وادخل ليها كميات، واعمل انتر، وادخل مثلا صنف تاني واضيف على الفاتورة. واعمل اعتماد ترحيل، هيأثر عندي في حساب المورد، وهيأثر عندي في الكميات الموجودة عندي في المخزن اللي دخلت عليه الكميات دي. اعمل اعتماد الفاتورة، تم اعتمادها، واعمل لها طباعة بكل سهولة. طيب، عندي مرتجع مشتريات عام، هرجع مشتريات للموردين. ولو انا عندي ورشة عمل داخلية، هعمل صرف خامات من المخزن الى خط التصنيع، ثم في مرتجع خامات من خط التصنيع، ثم اقدر استلم منتج تام من خط التصنيع وادخله عندي على المخزن بتاعي للمبيعات، او اعمل رد انتاج تام الى خط التصنيع. الكلام ده بس لو انا عندي ورشة عمل داخلية. ثم عندي اوبشن التحويل بين المخازن، ثم جرد المخازن، اقدر اعمل جرد يومي او اسبوعي او شهري او سنوي، واعرض تفاصيل كل جرد. وعندي هنا ارصدة الاصناف، كل صنف بيتم عرض كمياته في المخازن وبالوحدة الاب والتجزئة وكم اجمالي تكلفة الشراء، واقدر اعمل بحث عن اي صنف معين عندي. وايضا برضو في حاجة هنا فوق نشرحها تاني نسيناها، اللي هي في الاصناف. عندي هنا في التفاصيل عندي حاجة اسمها كارت الصنف. كارت الصنف اي حركة على الصنف بتاعي بيتم تسجيلها، سواء مشتريات، مبيعات، مرتجع، جرد. اي حركة على الصنف بيتم هنا تسجيلها. بقدر اعمل بحث بنوع نوع الحركات على الصنف. فلو عندي اي كمية من الصنف مش موجودة، هقدر اتبع الكمية دي الخطأ جه منين. بعد كده عندي موديول مبيعات شرحناه، اللي هو بنضيف فيه المبيعات. وموديول مرتجع المبيعات هرجع باصل الفاتورة، بمعنى ممكن ادخل هنا مثلا كده رقم الفاتورة مثلا 7، اوتوماتيك بيفتح لي تفاصيل الفاتورة، بعدل واعمل حفظ وتعديل. تمام. بس في الحالة دي لو انا هرجع على نفس الاسعار اللي انا بعت بيها، انما لو الاسعار اختلفت يبقى هعمل مرتجع عام، مرتجع مبيعات دون اصل الفاتورة. طيب، عندي حركات داخلية وخارجية. ممكن انا مثلا محل مثلا كمبيوتر، عندي خدمات
بديها للعملاء زي مثلا كتابة، صيانة، طباعة. وعندي خدمات مقدمة لنا، مثلا في جهات خارجية بتعمل لي أنا خدمات معينة. الخدمات دي أنا ما ينفعش أضيفها على الفواتير المبيعات، هي مش أصناف. فبعمل له فواتير فرعية اسمها فواتير خدمات مقدمة لنا. ثم عندي بند حركة شفت الخزينة. جميع التعاملات المالية لأي مستخدم على النظام لازم المستخدم يكون فاتح شفت خزنة، وبيكون متحدد الشفت بدأ الساعة كام وانتهى الساعة كام، وعند الانتهاء كان في كام نقدية، وعمل كام مصروفات وكام تحصيل وكام الصافي معاه. وأقدر أعمل طباعة لحركات الشفت اللي تمت كلها، وأيضا طباعة بالأصناف اللي داخل الشفت بتاعي. فكده النقدية هيتم المراقبة عليها، وعند الانتهاء بيتم تسليم الشفت آليا من خلال النظام بتاعي إلى المسؤول عن استلام الشفت، سواء الخزنة الرئيسية أو المحاسب. وبيتم استلام الشفت بالنقدية اللي فيه، وتحديد إن الشفت ده متزن أو في عجز النقدية أو في زيادة في النقدية. ثم عندي بند مديول الصلاحيات والمستخدمين. النظام بتاعي جميع الشاشات الموجودة فيه بكل زرار من دول، بالتعديل، بالحذف، بالتعطيل، كل زرار عليه صلاحية. مين يقدر يشوف، مين يعدل، مين يقدر يضيف، مين يعمل بحث. فبعمل أدوار مستخدمين، وداخل الدور بحدد ليه هيشوف ايه. عندي قوائم رئيسية، وداخل القائمة الرئيسية هيشوف عندي ايه قوائم فرعية، وداخل كل قائمة فرعية يقدر يعمل ايه، عرض مثلا، تحكم، إضافة، تعديل، حذف، وهكذا. يعني مثلا هنا أقدر أخليه ياخد عرض فقط أو تحكم. ثم عندي بند المستخدمين. أقدر أعمل تكويد عندي للمستخدمين، وأحدد مع كل مستخدم نوع الصلاحية اللي هو هياخدها، سواء كان داتا انتري أو محاسب أو كاشير أو خزنة أو مسؤول. ثم عندي تقارير إحصائية، تقارير بشكل يومي. أقدر أبحث ما بين تاريخين هيجيب لي تقارير إحصائية. ثم كشف حساب عميل. أقدر أختار عندي أي عميل، واختار نوع الحساب، نوع التقرير بتاعي. ممكن مثلا كشف النشاط العميل تفصيلي خلال فترة معينة. بعمل عرض التفاصيل، بيظهر لي جميع التعاملات اللي تمت خلال الفترة مع العميل، وكان حاليا حسابه المالي سواء مدين أو دائن أو متزن. شرحه مع الموردين. أقدر أختار عندي أي مورد، واختار مثلا تفصيلي خلال فترة، واعمل عرض. هيجيب لي جميع التعاملات اللي تمت مع المورد، سواء من مشتريات او حركة مرتجع مشتريات او حركة نقدية، بيقول لي حاليا كم حسابه المالي. اقدر اعمل حركة نقدية على حساب مالي معين، زي مثلا حساب المصروفات خلال فترة، مثلا الشهر الحالي اللي تم على حساب المصروفات. اعمل عرض التقرير، بيقول لي ده حساب مالي متزن، حساب مالي متزن. طب تفصيلي، بيقول لي ما فيش عليه اي حركات نقدية. تمام. هنا عندي المبيعات وتنبيهات الآجل. جميع الفواتير الآجل أقدر أبحث عنها هنا أهو. وهنا عندي تقرير الرواتب. أختار مثلا تقرير شهر معين وأعمل عرض الرواتب، هيعرضها معايا كإجمالي وتفصيلي كمان. طيب، عندي بعد كده تقارير كل النشاط. أقدر أختار ما بين تاريخين، يعرض لي جميع اللي تم عندي في النظام بتاعي في كل مكان. في أي قائمة عندي تم على أي حركة اعرضها لي، فهيعرض لي جميع النشاط اللي تم عندي في الحركة خلال الفترة بالشكل كده اهو. المبيعات والمشتريات والمرتجعات، تأثير النقدية. طيب، ثم عندي آخر بند اللي هو إيه، الدعم الفني. عندي مفكرة شخصية أقدر أسجل فيها أي حاجة تخصني كمنبه. ثم عندي رسائل الدعم الفني، شات داخلي ما بين المستخدمين. ده النظام بكل بساطة، سيمبل جدا. وبالفعل النظام ده هو حاليا يعمل بأكثر من مكان. يعني هو بالفعل حاليا النظام ده شغال في أكثر من مكان. هو حاليا معمول ب HB كود إجنيتور. إن شاء الله تعالى مع بعضينا هنعمله لارافيل
على نسخة 9. فإن شاء الله تعالى أتمنى الكل يتابع، فكونوا معنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.